بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ومن تبع هداه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أبناء الطلاب، سنشرح لكم في هذا الفيديو بمشيئة الله طريقة الكتابة بالصوت. زي ما احنا وضحنا في الفيديو اللي فات، إن أنت ممكن تكتب البحث بالورقة والقلم في البيت دون الاحتياج إلى الكمبيوتر، وتحول الأوراق ديت لملف PDF وترفعها على المنصة بدون أي صعوبة. أما النهاردة في الفيديو ده، فرضا هتكتب أنت بقى عندك جهاز كمبيوتر في البيت أو صاحب مكتبة أو سايبر ومحتاج الكمبيوتر على الكتابة أو الكتابة على الكمبيوتر. هنقول لك النهاردة طريقة سهلة جدا، ولكن هذه الطريقة تحتاج لبعض الشروط علشان تقدر تستخدمها، وهي الكتابة بالصوت. أول حاجة، الجهاز اللي أنت شغال عليه يكون متصل بالنت، دي أول حاجة، ونت يكون سريع. ليه؟ لأنه الكلام بتاعك مرتبط بسرعة النت من حيث الكتابة. تاني حاجة المايك، وفي مايك داخلي في اللابات الحديثة موجود أصلا، أنت مش شايفه جنب السماعة أو تحت عند الماوس. أما لو كان كمبيوتر مكتبي، ده يحتاج لمايك خارجي، اللي هو الجاكيت اللي احنا بنركبه في الكيسة من الخلف. آخر حاجة، محتاج حساب على الجيميل على المتصفح اللي انت هتشتغل عليه، زي ما احنا هنشوف الآن في العرض. يبقى انا لازم الجهاز متصل بنت، مايك سواء داخلي لو كان جهاز حديث او خارجي لو كان جهاز قديم. يكون عندي حساب على الجيميل على المتصفح اللي انا هشتغل بيه. تعال نشوف مع بعض. المتصفح بتاعي اهوت، اللي هو جوجل جروم اهو. لاحظ ان الجيميل مفتوح اهو، والاكونت بتاعي شغال اهو على المتصفح معايا. طب لو ما عنديش حساب على الجيميل، بكتب في جوجل كيفية إنشاء حساب على الجيميل، وبتساوي حساب زي أي حساب بتعمله علشان تعمل صفحة فيسبوك أو تويتر. طيب هكتب إيه في المتصفح؟ هكتب جوجل دوكس، سواء بقى بالعربي أو بالإنجليش أهو. عندي أهو، دوس عليها. أدي الصفحة بتاعتي بتحمل أهي، ولكن فيها ملفات كتيرة لأن أنا رافع ملفات كتير على الدرايف. أنا هفتح ملف جديد اللي هي علامة الزائد دي وأضغط عليها. بتفتحت لي صفحة اللي هي جوجل دوكس، هي صفحة وورد بالضبط. ازاي اكتب بقى بالصوت؟ مش هستخدم الكيبورد خالص. هطلع على ايقونة فوق اهي اسمها تولز، او لو النسخة عندك عربي اسمها ادوات. تضغط عليها بتنزل منها قائمة، بتلاقي علامة المايك. شايفين المايك؟ فويس تايبنج يعني كتابة بالصوت. اضغط عليها، بتظهر لي على جنب الصفحة علامة المايك. انا قبل ما ادوس على المايك بختار اللغة اللي انا هكتب بيها، سواء انجليش او فرنساوي او عربي. ومش اي عربي طبعا، كل عربي بالدولة بتاعته، وان كانت اللغة واحدة. بس لك هو كاتب العربية مثلا في السعودية، العربية قطر، العربية مصر، وطبعا احنا هنختار العربية مصر. هنشوف اهو.
أيوه دخلنا نخش في العربية أهو. أهي آخر حاجة تحت خالص أهي، العربية مصر. معايا يا ولاد؟ طيب بعد ما اخترت اللغة وظهرت لي يد في السهم فوق، أدوس كليك على التحدث، بيتحول المايك زي ما احنا شايفين اهو إلى علامة حمراء اللي هو علامة التسجيل. وزي ما انتم شايفين الكلام بيتكتب اهوت. هنقول مثلا بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أوقف المايك بقى عشان نكمل الفيديو. شايفين اهوت الكلام اللي اتكتب اهو. كبره شوية عشان نشوفه اهو. طبعا في أخطاء إملائية في الكتابة. ليه؟ اهو لأن ده بيعتمد على قوة الصوت وفي نفس الوقت سرعة النت. لو النت بطيء هتلاقي ايه في كلام بيهرب من البرنامج فما بيجيش معاك. او واحد متحول المايك زي ما احنا شايفين وعلامة حمراء على التسجيل. الكلام اللي انا كنت بقوله اول ما دوست على المايك كليك سبيك اهو. بسم الله الرحمن الرحيم، كلمة تحميل برضو، وبه نستعين. شوف نستعين كتبها ازاي، والصلاة والسلام إلى آخره. ولكن الهدف زي ما احنا قلنا إن أنا أستخدم الطريقة دي في كتابة الأبحاث بتاعتي بحيث توفر الوقت وتقلل الجهد اللي أنا هبذله في الكتابة على الكيبورد. وده طبعا مهم للناس اللي بتكتب أبحاث صفحات كبيرة. فده فيديو بسيط علشان يسهل كتابة الأبحاث لأبنائنا الطلاب. وما تنساش تعمل لايك أو اشتراك في القناة لو عجبك الفيديو بتاعنا، وجزاك الله خيرا.